السيد ميسوم طاهر. رئيس، السلام عليكم. قال لك الديوانة ادي وانا سما الجمركي الصغير يدي، بصح المعلم تاعو الكبير لازم هكذا. انا ضحكتوني غير كي درت لهم 3% في القانون الجديد هذا. راكم درتوهم كي تاع كوبوي هذوك تاع Clint Eastwood هذوك، سما اللي يصيد واحد يدي 3%. ان شاء الله تعطوا لهم 3% برك. هذا ما نقولوا هنا. المادة 16 هذه التعاقديه، القيمة هذه اللي يحقروا بها المتعاملين، وحنا نعرفوا المعادلة كيوتو هذه، c'est-à-dire تاع la valeur de fourchette، دائما يديروا بها كذا. هنا المدير العام السابق هذا كان عطى تعليمات الجمركيات مساكن هذو. هذه الفولاره راك تشوفي، هذه الفولاره هذه قريب وقيله 50 امراة جمركيه مسكينه، حاجة ودايره راحي العمره، عاقبتهم وداروا لهم la suspension تاعهم. هذه الفولاره واش راهي عاقبت الناس، وحنا نعرفوا الدستور يقول لك اسلام الدين والدوله. اليوم المدير العام هذا راك تشوف فيه، مش عارف راه هنا، مش مازال ما شفتوش هنا، راه حاصل غير مع المفتش العام تاعو، كل يوم في صراعات معاه. كي نشوفوا رئيس الديوان تاعو هذاك، الارسالية تاع وزير الاول هذا، يدير له ارسالية ويقول له هذا لازمك تنحيه. ما فهمتش انا، الوزارة الاولى ثاني تتدخل في ال chef cabinet تاع المدير العام تاع الجمارك، ما فهمناش كيف هذه. ويقول له ولا هو مجبر يبقى يخليه، هذاك يقول له زعك ولا يقول له خليه. انا كيفاش نعرف بكري كي كنت ندخل في كازيرنا، كيفاش نعرف مولاها هذاك المسؤول est-ce que قبيح ولا كذا؟ انا نعرفوا الدخلة تاع الباب. حنا كي نشوف في الطريق السيار نشوف هذيك الفرقة المتنقله هذيك، لابسين ال combat هذيك تقول غاسلينها بالصابون تاع الطرف. وحنا نعرفوا الجمارك ولا السوناطراك، الخزينة العمومية هي اللي تمول هذا الخزينة هذه. انت راك غير اللبسه تاعك راك ما عطيتها لهمش 3 سنين ما تعطيهم لبسه. انت ال costume شحال من خطره راك تبدل فيه، راك كل يوم تبدل، هو شحال يقعد فيها هذه؟ ما فهمتش انا كيف يقول الانسان. احنا نعرفوا هذا المشروع القانون المعدل والمتمم لقانون الجمارك هذا يخص المستورد هكذا اللي راهم يجيبوا كما قلنا لهم حنا قطو مش هذيك، ويجيبوا في الحجر ويبعثوا لها ارسال للعداله، مش عبد يلقاو ولا ما يلقاوش، يجري على صوالحه وكلشي. والمصدرون هذوك، سمعتكم وراهم المصدرون كي تقولوا لي المصدرون ورانا نوضنا النظام وكذا. واش راكم تجيبوا؟ والله القمح راهم يشروا فيه ب la subvention، والسيسيم هذاك تاع البليده هذاك يروح يبيع فيه في دبي ويبيعوا فيه بالاموال الشعب ب la subvention. est-ce que هذا مستورد؟ سمعتكم بوابر باه تصدروا الخارج، مرات تقعدوا بشهر وشهرين بتصحيكم داله. انا ما فهمتش، هذه اموال الشعب وين تروح؟ تروح في الامور. وحنا نعرفوا الحكومة الاتجاه تاعها راه امني. حنا كي نشوفوا الدفعة تاع الشرطة تخرج 17000 شرطي، ونشوفوا الجمركي من 2013 ما في التكوين المدرسة عمرهم لا 0%، ما كان والو. حنا نعرفوا الاتجاه امني وليس اقتصادي. راكم غير تهفوا فينا وتهفوا في رواحكم كاع. وحنا نعرفوا الحكومة الجزائرية دارت امضت مع اتفاق الشراكة مع الاتحاد الاوروبي في وكم قلتوا في 2017 نبداو 0% من الحقوق الرسومات، وراكم درتوا prolongation parce que على بالكم راكم لاتين غاب les affaires وكل شيء كما يقول الانسان. هنا هذا القانون الجديد يتكلم عن من حيث الترقية المهمة الاقتصادية والامنيه. حنا كي نشوفوا، انا قلت لك ما كاين مهمة راح يصادي كذا. حنا كي نشوفوا les codes كاع فيهم les codes الا الخمر ما عندوش الكود، اللي ناس فئة معينة في الخفاء هذو ما يعرفهم كذا. انا شفت كشما الترقية الجمركي 3 ملايين 100، كاين اللي راه كيف واحد من بشار يخدم مع تاع الجزائر هنا في ال port معاه، هذاك يخلص 3 ملايين 100 وهذاك يخلص 3 ملايين 100. est-ce que logique هذا؟ كيف هذاك يبات في l'hôtel ولا كذا؟ هذا لازم يسرق هذا، bien sûr يدير رشوة هذاك. كيف ما يقول انا اعطيني ندير هذيك، كيف يقول الانسان. ال5 سنوات هم كل عام ديروا له الرتبة تاعو، ما كان والو ولا حياة لمن. تراك ما غيرت والو، حاجة ما درتوها، جبتوا لنا غير تاع les affaires تاعكم وين سقمتوا ال costume على حسابكم كاع. قوانين هذه تاع احوال الجمركي ومطالب التفتيش، تقول له فتش لي 10 حاويات تاع les conteneurs هذه ودير لي couloir وكذا امور. حنا كي نشوفوا الوظيفة العمومي كاينه 2800 راهي مطروحة الى يومنا هذا في الوظيفة العمومي، باه يديروا تاع les grades تاعهم خلاوهم هكذا. تقولوا عصران تاع الجمارك، وين ام الشرطة دايرة البياري؟ ثم كانت عندكم السرد هذاك سي هذاك المدير السابق راح نحاو دير LCF، راهي غير قاعدة ما عندها حتى صلاحيات كاع. الضبطيه القضائية ما عندهاش، كيما ذاك مطار هواري بومدين معوق ضربوه مسكين، قبضوا عنده ذهب، كي قبضوا عنده ذهب الدواني قالوا اعطيني une décharge، خرجوا برا الشرطي عطاوه عنده بال certificat تاع الاخرى وكل شيء وما عطاو له طريحه وكذا. Déjà ناس معنا 43 سيارة حكموا الشمه والدخان وراها سكانر، ما عندك لا سكانر talkie-walkie ما عندكش. راك تقول لي راني جايب مشروع وكذا وقاعد تهفوا في الغاشي في امور. زيد التصفية كذا مليار تبيعوا فيه، ما كذا، كون مطار 300 مليون بتروح l'aéroport واش دير؟ انا كي شفت مدير جهوي خوه مدير عام في الامن الوطني، ونشوف ان في وهران وين يقول لك entrepôt شحال هذا وليد المدير العام. الامني محتل كاع وهران، راكم احتلتوها كاع. اللي روح.